زملائي زميلاتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع اليوم إن شاء الله في الجزء الثالث من All About Complete Denture. ما كنا بدأنا من عملية الفحص لمرضى الأجهزة الكاملة، تكلمنا عن الفحص خارج الفموي. اليوم إن شاء الله نتكلم عن الفحص داخل الفم. خلونا نبدأ. بداية أتمنى من الزملاء والزميلات الدعم من خلال اللايك والاشتراك والمشاركة. هذا الشيء الحقيقة بيساهم بانتشار المحاضرة وبيشجعنا على الاستمرار. عملية الفحص داخل الفم تتكون من مجموعة من الخطوات يتم فيها فحص تقريبا كل التفاصيل داخل الفم. هاي التفاصيل بيعطينا فيما بعد قدرة على أنه نحن نرصد كل ما هو إيجابي ونبني عليه الإنذار المتوقع، ونتخلص من أي تفاصيل سلبية ممكن الحقيقة تؤثر سلبا في العلاج، سواء من خلال المعالجة المحافظة أو من خلال المعالجة الجراحية، لنحصل على الريج والارتش اللي نحن بتساعدنا على أنه نعمل كومبليت دنتشر جيد. عملية فحص الفم تتكون مثل ما قلنا مجموعة خطوات. الخطوة الأولى هي فحص الأسنان. طبيعة الحال لو كان هناك أي أسنان متبقية ووجدنا إزالتها ممكن تؤدي لخسارة جزء كبير من العظم، ممكن وقتها نحن نحاول ندرس ملائمتها لعمل جهاز فوق جذور. في حال ما كان هذا ملائم ممكن نحن نقلع وننتقل لعملية المعالجة بالأجهزة الكاملة. طبعا عملية فحص الأسنان داخل الفم ممكن ملاحظتها سريريا، وممكن أيضا الاستعانة بالصور الشعاعية. الأمر الثاني اللي نحن نفحصه في عملية فحص داخل الفم هو فحص المخاطية الفموية أو الميوكوزا. وبالنسبة للمخاطية نحن لازم نفحص 3 أشياء: اللون والسماكة أو الثخانة والديسبليسمنت أو الانزياحية للميوكوزا. في حال بالنسبة للون لاحظنا وجود احمرار، هذا بيعطيني فكرة، وخاصة إذا البيشنت عنده مثلا أجهزة قديمة ill fitting dentures، فبدنا ننتبه أنه ممكن تكون دلالة على عدم أو على سوء انطباق هي الأجهزة. ممكن تكون أيضا بسبب مجموعة من التظاهرات المرضية اللي معروفة مع الكومبليت دنتشرز واللي رح ندرسها إن شاء الله عبر هي السلسلة، سواء الطيات النسيجية أو الانفلاماتوري بابيلاري هايبرتروفي أو غيرها من الألسرز، سواء الفانجي أو الفيرال مثل الهيربس. كل هاي الأمور لازم نحن نتبينها قبل البدء بالمعالجة ومعالجتها، ومن ثم التفكير بعمل الكومبليت دنتشرز. ايضا طبيعه الحال لون المخاطي بيعطيني فكره ايضا لو كان في عندي اي تظاهرات جهازيه مثل السكري او مثل حتى مثلا مرضى مدخنين، وجود اي انفكشنز. بالنسبه للثيكنس نحن عندنا تصنيف هاوس واللي بيصنفها ب3 اصناف: اما انه تكون الثيكنس طبيعيه، اما انه يكون عندي الصنف او الكلاس 2 السوفت تيشوز فيري ثين، وهون بتكون سريعه الرد سريعه التخريش، ننتبه باجراءاتنا. وايضا البروجنوزز على المدى البعيد مع الكومبليت دنتشرز مع هاي الميوكوزا. الصنف الثالث هو انه يكون عندي السوفت تيشوز ثيك، بهيك حاله ممكن تاثر على استقرار الجهاز، وهون نحن بنحتاج احيانا انه نعمل كونديشنينج او انه حتى في بعض الاحيان نحتاج نزيلها بالجراحه. بالنسبة للديسبليسمنت حنميز أيضا 3 أصناف: تايب 1 والتايب 2. تايب 2 له نوعين A و B، والتايب 3. بالنسبة للتايب 1 هون نحن عم نحكي عن تقريبا نسج بقدرة على الانزياح، يعني نحن بنقدر نضغطها بحدود 2 ملم تقوم بعمل وسادة. هون نحن عم نحكي عن الانزياح الطبيعي، انزياحية طبيعية للنسج. بالتايب 2 نحن عم نحكي عن نسج انزياحيتها أقل من 2 ملم. تايب 2 بي هون نحن عم نحكي عن انزياحية أكثر من 2 ملم، بيكون في عندها قدرة انزياحية عالية. بنشوفها كثير مع الفيتنج دينشرز لأنه بيكون الاستابيليتي للجهاز مو بالشكل المناسب. يفضل هون انه نحن نزيل هي النسج ونعمل ريلايننج قبل انه نحن نعمل جهاز جديد. التايب 3 هون نحن عم نحكي عن اكسسيفلي فلابي ديسبلاسيبيليتي للسوفت تيشوز. هون بنحتاج الحقيقه لعمليه جراحيه، او ممكن الحقيقه انه نحن نعمل طبعات اوليه ساكنه وطبعات نهائيه بتقنيه الاوبن تري تكون ايضا ساكنه. رح نحكي عن تكنيكس اوف امبريشن ان شاء الله عبر هاي السلسله، وطبعا مثل ما قلت ممكن ايضا عن طريق الجراحه. الامر الثالث اللي لازم نفحصه في عمليه الفحص داخل الفم هو السنخ المتبقي او الريزيديوال الفيولار ريج. وهون بنحكي او بنفحص مجموعه من الاشياء الحقيقه
لأنه الالفيولار ريدج هو المنطقة الحاملة أو البيرنج اريا للدينشرز. طبيعة الحال نهتم كثير بالتفاصيل، تتضمن الحجم، الشكل، الارتفاع، التوازي، المسافة بين الأسناخ، كونتور الالفيولار ريدج، والانتر ارش ريليشن شيب، والبوني اندركاتس. طبعا الارش سايز له تأثير مباشر باختيارنا للأسنان، وبيأثر حتى على الدعم، السبورت. بدنا نلاحظ بالنسبة للحجم قد يكون السنخ أو الالفيولار ريدج كبير، أو إنه يكون متوسط، أو إنه يكون صغير. طبعا كل ما كبر حجم الارش كل ما كنا عم نحصل على سبورت افضل، فلذلك الارش الكبير بيعطيني سبورت اكسلنت سبورت، المتوسط بيعطيني جود سبورت، اما الصغير فبيعطيني بور سبورت. لكن بالمقابل الارش سايز لما يصغر بيزيد الثبات، فمع الصغير رح نلاقي ان الثبات والاستقرار جيد، لكن الحقيقه الدعم هو اقل. وطبعا نحن بنعرف لما يكون الدعم اقل ممكن هذا يؤدي الى قوه رادة والسيرز وبعض الكومبليكيشنز اللي رح نحكي عنها كمان. بالنسبه للارش فورم، كمان الارش فورم بحجمه والشكل لهم دور مباشر في عمليه الدعم واختيار الاسنان. بالنسبه للارش فورم رح نلاحظ 3 اشكال، اما انه يكون مربع او بيضاوي او مستدق. بمعنى اخر يعني اما انه يكون بشكل يو او بشكل في، او انه يكون اوفل. طبعا الشكل اليو شيب هو الافضل من ناحيه الحقيقه انه يعمل لي مقاومه للقوى روتيشنال فورسز، في حين التريانجولر بيعطيني اقل مقاومه لهي القوى، ومع الاوفل تقريبا بيكون عندي نو ريزيستنس للروتيشنال موفمنتس. ايضا يجب فحص ارتفاع الحافه السنخيه او الريج هايت، وهنا نحن بنلاحظ انه في عندنا تقريبا التصنيف الاساسي هو بيقسمها الى 3 اقسام. اما انه ارتفاع السنخ كافي لانه يقدم لي مقاومه كافيه للقوى الجانبيه او للليترال موفمنتس، او انه ارتفاع الحافه السنخيه المتبقي هو اقل من المطلوب لكنه لا يزال كافي لمقاومه هذه القوى، او انه الامتصاص صار شديد على مستوى الحافه السنخيه، وانه ما عاد يقدم لي السنخ الدعم الكافي تجاه قوى الانزياح او الليترال فورسز. هون ممكن نحن نلجأ لإجراءات متنوعة سيرجيكال، سواء الاوجمنتيشن أو الفيستيبليوبلاستي. رح نحكي إن شاء الله عن هذا الأمر في محاضرة خاصة لما نحكي عن ماوث بريباريشن حسب أتود السنخ قبل الخلع، بعد الخلع مباشرة، الريج اللي بتبقى بارتفاع كافي وبحافة مدورة، السنخ اللي بيكون حد السكين، سنخ مع امتصاص شديد، سنخ مع امتصاص كامل. هون بيكون الدعم والتثبيت ضعيفين. بطبيعة الحال هناك كثير من تصانيف للسنخ، منها مثلا تصنيف السايبرت اللي يستخدمونه أطباء الإمبلانت لحتى يقرروا من خلاله الحاجة لعملية تطعيم عظمي أو بون أجمنتيشن، سواء فيرتيكال أو هوريزونتال. أعتقد التصنيف الأول بالنسبة لأنك بروستودونتيست مع الكومبليت دينشرز هو أكثر ملائمة. أيضا يجب ملاحظة الريدج باراليزم أو التوازي بالنسبة للحافتين السنخيات، إما أنه يكون في توازي وهذا بيعطيني استقرار أفضل للجهاز، أو أنه بيكون في عدم توازي وبالتالي هذا بيؤدي لعدم استقرار الأجهزة. طبعا لما تكون غير متوازية مع مستوى الإطباق وغير متوازية مع بعضها، هذا بيعطيني نوع من السلايدنج على النسج اللي هي مرتكز عليها الدينشرز مع تطبيق القوى عليها أثناء الإطباق. أمر آخر نفحصه على مستوى فحصنا للحافة السنخية هو الانتر ارش ديستانس. بنلاحظ أنه المسافة بين الفكين قد تكون مسافة طبيعية أو أنه تكون زائدة نتيجة البون ريسوربشن اللي حاصل، وهنا نحن بنحتاج أسنان خلفية أطول، أو أنه الديستانس متراجعة وناقصة. هون ممكن نستخدم أسنان تكون هولو مع قاعدة تكون ثينر. طبعا هي الأمور كمان إن شاء الله رح نناقشها بتفصيل لاحقا، وممكن حتى في بعض الأحيان أنه يتم التنضيد على السنخ مباشرة. بالنسبة للانتر ارش ريليشن شيبس أو العلاقة بين الفكية، حنميز مثل ما بنعرف العلاقة الطبيعية الكلاس 1 والعلاقة كلاس 2 اللي بيكون فيها الفك السفلي متراجع عن الفك العلوي أو الفك العلوي متقدم على السفلي، والكلاس 3 بيكون في عندي بروز فك سفلي أو تراجع فك علوي أو كليهما. طبعا هذا بيفيدنا بأثناء التنضيد، بأثناء عمل تنضيد الأسنان، بأنه نحن مثلا مع الكلاس 2 بيتم حذف الضاحك الأول السفلي لحتى نحصل على الأوفر جيت المناسب. مع الكلاس 3
وهون نحن بنضد تقريبا مثل الكلاس 1، بنحاول بس انه نصغر الاوفرجيت قدر الامكان. في حال كان عندي الريج بشكل حد السكين، هون بفضل انه نحن نمدد الليترال ثروت لما بنعمل الامبريشن. وبحال كان عندي سنخ مسطح ممتص مثل ما حكينا لما كنا بنحكي عن الكونتور، هون بنمد الحواف اللينجوال بوردرز للدينشر، او ممكن حتى نحن نعمل بون جرافت لنعمل فيستيبيولوبلاستي. ايضا على مستوى الريج الفيلور ريج بدنا نشوف لو في عندي اي irregularities، سواء فلابي تيشيز، سواء هايبربلاستيك تيشيز، سواء بوني اندر كاتس، ونسجلها. حنحكي ان شاء الله في المحاضره القادمه في الماوث بريباريشن عن تدبير هي المشاكل بالتفصيل ان شاء الله. الخطوه الرابعه هي فحص الهارد بالات او الحنك الصلب. بنميز 3 اشكال. طبعا لما بننظر من الامام بمقطع ارضي، شوف الحنك اما انه يكون بشكل يو وهذا المفضل، او بشكل في وهذا بيعطيني ثبات اقل، فبيتطلب عمل ريليف عند الرف الحنكي الناصف. بنعمل ريليف عند البالاتال سوتشر اثناء عمل الامبريشن، وبيكون كتير مهم مع هاي الحالة انه نسجل السد الخلفي او البوست دام، وانه يكون مسطح، وهذا بيعطيني ثبات واستقرار اقل. وبيحتاج انه نحن نعمل فاينل امبريشن تكون باسيف، وطبيعة الحال ايضا مهم جدا تسجيل منطقة السد الخلفي. الخطوة الخامسة هي فحص السوفت بالات. هون نحن مفيد انه نعتمد على تصنيف هاوس. حنلاحظ انه عندنا 3 اصناف. الصنف الاول بيكون تقريبا افقي، يعني تقريبا السوفت بالات متمادي مع الهارد بالات. بيكون عندي حركة قليلة، زاوية اقل من 10 درجات بين المستويين، وهذا الشكل هو الافضل لانه بيعطيني قدرة على التغطية بشكل افضل للنسج، بتكون تقريبا لحد 5 ملي. الصنف الثاني بيكون في عندي نوع من السلوبينج من السوفت بالات بعد الهارد بالات تقريبا بحدود ال 45 درجة. بقدر مع كلاس 2 انه نحن نعمل امتداد تقريبا لحدود 3 ملم خلفيا. وقلنا انه مع هاي الحالات مهم تسجيل منطقة البوست دام او السد الخلفي بشكل دقيق. الصنف الثالث هو بيكون في عندي انحدار مفاجئ وشديد بعد بالسوفت بالات تقريبا 70 درجة. هون نحن بدنا يكون التغطية حتما أقل من 3 ملم، ما بنقدر نمد أكثر. تترافق بشكل أساسي مع الحنك بشكل في، وبدنا ندير بالنا أنه بيكون الفوميتنج ريفليكشن أو منعكس الإقياء مع هؤلاء البيشنت كبير. هون نحن بنعمل تغطية صغرى لمنطقة السد الخلفي. الأمر السادس اللي يجب فحصه هو الليترال ثروت فورم. بالنسبة للليترال ثروت فورم، هون نحن عم نحكي عن الريترو مولر سبيس، وحنلاحظ انه هي ممكن تكون مشغولة بشكل كامل او جزئي باللسان او بحركة اللسان. واللي اقصد فيه الفراغ خلف الضرس اللامي او البوستيريور مايلوهايويد سبيس من الجهة اللسانية من اللينجوال سايد. وهي المنطقة مهمة جدا من ناحية الختم اللساني او اللينجوال سيل، وايضا من ناحية الاستقرار الجانبي او الليترال ستابيليتي. حنميز حسب تصنيف نايل 3 أصناف، إما عميق كلاس A، أو متوسط العمق B، أو أنه يكون شالو أو ضحل كلاس C. طبعا بيتم تحريه من خلال الجسو بوضع الإصبع في المنطقة وملاحظة الضغط عليها عند حركة اللسان للأمام. إذا ما كان في أي حركة بيكون في كلاس 1. الكلاس 2 المودريت هو بين الكلاس 1 والكلاس 3. كلاس 3 فهون بنعمل اقل طول واقل سماكه ممكنه للفلينج. لو انا حطيت الفينجر بيكون في عندي هيفي بريشر اون ذا فينجر، وهون بيكون مفضل انه نحن الفلينج اوف ذا دينشر ينتهي تقريبا 2 ملم قبل خط الضرس اللامي او الحافه الضرسيه اللاميه او المايلو هايويد ريج. عم حاول يعني دائما اذكر المصطلحات عربي انجليزي لحتى تكون مناسبه للجميع. ايضا يجب فحص المنعكس الاقياء. نحن بنعرف انه في حساسيه بقبه الحنك ممكن تؤدي لهذا المنعكس، مهم نعرفها من الان لحتى نعرف اثناء عمليه الامبريشن شو الاجراءات والاحتياطات اللي بدنا ناخذها. حنميز كلاس 1 مريض بمنعكس اقياء طبيعي، والكلاس 2 مريض ما عنده اي حساسيه تجاه الاجراءاتنا في هذه المنطقه، والكلاس 3 مريض هايبر سنسيتيف. طبعا ممكن مع هؤلاء المرضى انه نضبط عمليه الرفليكشن هي اما باستخدام محلول ملحي او باستخدام مخدر او باستخدام ماء بارد
الخطوة الثامنة هي إنه نحن نتحرى الارتباطات العضلية وارتباطات الألجمة أو الماسل أند فرينم اتاتشمنت. بالنسبة للارتباطات حنلاحظ إنه في عندي ارتباطات قد تكون بعيدة عن قمة السنخ أو الالفيولار ريدج تقريبا بنص مليمتر على الأقل. الكلاس 2 لما بتكون الارتباطات قريبة تقريبا ربع إلى نص ملي، والكلاس 3 لما بيكون في عندي ارتباطات أقل قريبة جدا من حافة السنخ، وبتكون طبعا هون معيقة. بالنسبة للفرينم رح نلاحظ انه في عندي 3 اصناف، اما انه الفرينم بعيد عن حافة السنخ، اما انه قريب كلاس 2، والكلاس 3 نحن عم نحكي عن فرينم يتعدى على حافة السنخ، هو يعني موجود على الالفيولار ريدج. طبعا هذا بيفيد بايش؟ انه نحن نتحرى هل نحن محتاجين نعمل فقط ريليف او انه نحن محتاجين نعمل جراحة قبل البدء بعملية صناعة الجهاز الكامل. طبعا عادة مع الفرينم نحن الليبيال فرينم واللينجوال فرينم هم يلي لما بيكونوا كتير متعدين على الحافة السنخية بنحتاج معهم للجراحة. إن شاء الله نتكلم في الماوث بريبريشن المحاضرة القادمة عن هذا الأمر. الخطوة التاسعة هي فحص اللسان. طبعا من المهم كما نعلم أنه نحن نفحص عدة أمور تتعلق باللسان، هي الحجم والشكل والتوضع. بالنسبة للحجم هاوس صنف اللسان إلى لسان كلاس 1 عادي، كلاس 2 متوسط، كلاس 3 كبير. طبيعة الحال الحجم له دور في عملية السيلينج. أيضا بالنسبة للشكل سميث قسم أو صنف اللسان إلى صنفين، صنف أول مسطح وعريض وهو الأفضل، وصنف ثاني طويل ومستدق وهو الأقل تفضيلا، لأنه دائما مثل ما قلنا كل ما ابتعد اللسان عن حواف الفلينجز اوف ذا دينشر كل ما كان السيل أقل. آخر شيء بالنسبة للسان لازم كمان نلاحظ التوضع، في حال حسب تصنيف رايت بيقول إنه الصنف الأول هو العادي، والصنف الثاني بيكون متقدم وعريض وهذا جيد، والصنف الثالث بيكون اللسان متراجع، وهون حنلاحظ نقص في ثبات الجهاز وبكون في عندنا مشكلة من ناحية الثبات. الخطوة العاشرة هي فحص قاع الفم، وبعملية فحص مستوى قاع الفم مهم جدا لأنه له علاقة مع الاستقرار. لو كان شالو أو ضحل طبعا من خلال فحصها ممكن قياس العمق من خلال المرآة، أو من خلال ممكن فحصها من خلال استخدام بيريودونتال بروب، ممكن من خلال قياس العمق. في حال كان مسطح فإحنا بدنا نحاول من خلال الدينشر إنه نمد الحواف اللسانية اللينجوال بوردرز بشكل زايد لحتى نزود التثبيت. أيضا مفيد هون نحن إنه يتم تنضيد الأسنان ضمن مثلث باوند. مثلث باوند هو عبارة عن منطقة يفترض أنه الحدبات اللسانية للأسنان تتنضد بحيث تكون مشغولة ضمنه. هو بيمتد من الحافة الأنسية للناب وبيروح من الناحية البكال ومن الناحية اللينجوال بحيث يحصل لي الريترومولار كارتين أو الوسادة خلف الرحوية أو المثلث خلف الرحوي. هاي المسافة اللي بتنتج عن مد الخطين وحصر المنطقة خلف الرحوية هي اللي بتعطيني مثلث باوند. أيضا مهم جدا في الخطوة 11 تقرير نوعية اللعاب وكميته. فحنلاحظ في عندنا 3 أصناف. الصنف الأول اللعاب بيكون بكمية وقوام كلاس 2، نحن عم نحكي عن إفراز زائد للعاب سواء ثخين أو رقيق. بكلا الحالتين رح نشوف انه يكون في عندي جاج ريفلكس لعند البيشنت، ايضا يكون في عندي صعوبات باخذ الطبق. بالكلاس 3 بيكون في عندي اللعاب غير كافي، بيكون في عندي حالات جفاف فم بتؤدي لنقص في ثبات الجهاز، بتؤدي لتخريش الميوكوزا، بتؤدي لحصول ألسرز. هون نحن مهم انه نستخدم بعض البدائل اللعابيه مثل الزيالين مثل السالريز. ايضا هناك مجموعه من الاجراءات تتعلق بهذا الامر مثل الكيوبيترز الأجهزة الحاضنة اللي بتكون تحت الدينشرز بتعطي نوع من الإفراز البطيء للعاب وعلى فترة طويلة. طبعا آخر شيء مثل ما حكينا إنه نشوف الإريجولاريتيز سواء على مستوى النسج الرخوي أو على مستوى العظم، لو في عندي أي توري مكانها أعران عظمية، لو كان في عندي أي شذوذات سواء نتوءات عظمية، عدم انتظام في السنخ، كل هالأمور تسجل حتى نحن أيضا نضعها في خطة المعالجة خاصة بمرحلة البري بروستاتيك بريبريشن والبري بروستاتيك سيرجري. مهم أيضا نعمل الفحص الشعاعي، والحقيقة الفحص الشعاعي مهم جدا نعمل أشعة بانورامية لتحري أي بقايا سنية، لتحري وجود آفات. أيضا اتباع طريقة مايكل وسووب لحساب كمية الامتصاص
بيتم حساب المسافة بين حافة العظم الفك السفلي وبين الحافة السفلية للثقب الذقنية على البانوراما، والمسافة اللي بتطلع بنضربها ب3. الحافة العلوية بعد الضرب ب3 هي الحافة الطبيعية أو الحافة القشرية الطبيعية للفك، وبناء على ذلك بيتم حساب كمية الامتصاص. بشكل عام ممكن تصنيف الامتصاص بحسب هذا التصنيف إلى 3 تصانيف. إما كلاس 1 نحن عم نحكي عن mild resorption، تقريبا فقط ثلث الارتفاع العمودي اللي حكينا عنه حصل له امتصاص. كلاس 2 مودريت، نحن هون الامتصاص جاوز الثلث إلى الثلثين، يعني الامتصاص ممكن يكون أو الحافة الجديدة للعظم بتكون بهالمنطقة هي. الكلاس 3 هو نحن عم نحكي عن severe resorption أكثر من تلتين، يعني صار عندي مستوى الحافة السنخية تقريبا مع الثقب الذقنية وأحيانا حتى أسفل منها. أيضا مهم أنه نحن نعمل diagnostic casts لحتى نحدد مجموعة من الأمور تساعدني حتى في عملية تقييم اللي عملته، سواء من خلال الانترا اورال اكزامينيشن، سواء لشكل السنخ، للكونتور، لوجود اي بوني اندر كاتس. بنعمل نحن نوع من السرفاينج على المخطط، جهاز المخطط بيبين لي وجود مناطق التثبيت العظمية. أيضا بنشوف لو كان في عندي أي irregularities، فنشوف مثلا لو عندي خط منحرف ظاهر، لو عندي حدبات فكية مثبتة، أو في عندي مثلا تؤات عظمية. كل هاي الأمور ممكن تظهر بشكل أيضا أفضل على الكاست. أيضا ممكن ناخذ فكرة عن الأوكلوجن والإنتر آرش سبيس، لو كان في عندي أيضا أي بقايا سنية ممكن تشوفها. أيضا يفيد في تحديد خط إدخال الجهاز، مثل ما قلنا قياس عمق مناطق التثبيت. بشكل عام على السرفاير أو على المخطط ممكن نحن نميل الجهاز لحدود 10 درجات التغلب على الأندركاتس لو كان أكثر من هيك ما بنقدر، وبالتالي بيتم تقرير الحاجة لعمل جراحي. هيك بتكون انتهت عملية الفحص بشكل كامل لمريض الكومبليت دينشر. صار في عنا كل المعلومات اللازمة لوضع خطة المعالجة. فإن شاء الله المحاضرة القادمة نحكي عن الماوث بريبريشن، المرحلة الأخيرة قبل بدء بإجراءاتنا بصناعة الجهاز. أتمنى أن كانت المحاضرة مفيدة. أتمنى أيضا تدعمونا من خلال اللايك والشير والسبسكرايب. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.